شنو سر الاسم محمد شهد؟ يعني احنا جدي شهد. اها والله، فتسمية على جدي. هو قريب تحسه فني فاختاريته آل شهد. فانا شلت الآل خليت بس شهد. محمد آل شهد هم يكون حلو. اي اي محمد شهد هو okay اسم جدك تعتز به، بنفس الوقت تحسه اسم فني بصراحة. صحيح. يعني هسه كل الناس من راح تسمع محمد شهد اكو اسماء تنحفظ راسا يعني. هو هذا الاسم ما حد يقدر يستثنيه عندنا يعني بالعائلة وبكل مكان بعشيره. ها يعني انت حتى لو ردت تسمي غير اسم ما يقبلون. تخيل عندنا جدتنا اي راح تستلم الراتب، زين، فهي جدها شهد. اي صح، وفلانه بنت فلان ما قامت، قالت له قول شهد يلا قوم. يعني متمسكين يعني متمسكين بشهد بشكل لو مسمي نفسك غير شهد شو يسوي لك؟ شو يقولوا لك؟ لا تأذى. تتحارب يعني حتى من العائلة. اي صح.